السلام عليكم. اليوم غادي نديرو بتيت سيميلاسيون. عندنا لو بي سي 1 بي سي 2 راهم راكوردي بار ان سويتش، عندهم ان سويتش مروليهم. دونك جو في تيستي اسكو كاين ان بينغ ما بين لي دو بينغ. من البي سي 1 لي لادريس تاعو 192.168.0.2. دونك غادي نبينغي من البي سي هذا بوان 1 فيغ بوان 2. شوف اسكو كاينه كونيكسيون. فوالا كاينه كونيكسيون ما بين لو دو بي سي هنايا. عندي ان دوزيام ريزو هنايا هاوليك، بصح لو ريزو هذا سي 192.168.1.0. دونك هذا بوان 1.1 وهذا بوان 1.2. كيف جو في نسيي نبينغي منا لعند البي سي هذا. نفتح الكوموند برومبت نتاعي بينغ 192.168.1.1. دونك رانا نبينغي منا من بوان 2 فيغ بوان 1. لونسي. دونك كاين ان بينغ، كاينه اون كونيكتيفيتي. دونك كاينه كونيكتيفيتي ما بين هاد لي دو بي سي، وكاينه كونيكتيفيتي ما بين هاد لي دو بي سي. داكور. دركا واش راني حاب ندير؟ راني حاب نروليي ما بين هاد لي دو ريزو، حاب نروليي ما بين هادو لي دو ريزو. نجرب نجيب ان سويتش ونحطو ونشوف اسكو نقدر ندير لا كومونيكاسيون ما بين لي دو ريزو. فوالا هاو سويتش، نحط لو سويتش تاعي هنا، نجيب الكابل تاعي، معليش بون. دايما كي نبلاسي ان سويتش جديد، لو سويتش يحتاج واحد 50 سكوند باش يدير لا كونفيرجونس تاعو، لا كونفيرجونس تاع البروتوكول اس تي بي. نقرا واحد 50 سكوند. فوالا بلاسيت لو سويتش نتاعي والبروتوكول اس تي بي دار لا كونفيرجونس نتاعو. دونك كيف غادي نسيي ندير ان تيست، بينغ منا لهنا. نعاود نفتح كوموند برومبت نتاعي كيما قبيله. دونك بوان 0 بوان 2 راني نقدر نبينغيلو، هذا غير اللي حداه اكوتي، هذا اللي حداه اكوتي. دونك نسيي بينغي بوان 1 بوان 2. اسكو كاين ان بينغ؟ هنايا ما كانش البينغ. علاش ما كانش البينغ؟ باسكو هاد لي دو ريزو ما راهوش المام، ما عندوش المام ادريساج. هذا ريزو بوان 0 بوان 0 سلاش 24 وهذا ريزو بوان 1 بوان 0 سلاش 24. معناتها هاد لو ريزو هذا ما يقدرش يكومونيكي ديريكتومون مع هاد لو ريزو فيا سويتش. هنا وين نحتاجو وين ندخلو دو نوسيون. لا نوسيون الاولى اللي هي تاع الروتور، باش ندير الكومونيكاسيون ما بين دو ريزو ديفيرون ماشي الميم ريزو، دائما نحتاج الروتور. الروتور هو اللي يدير، هو اللي يعرف، ولا هو اللي عنده كون فونكسيون روتاج ما بين ان بي سي من ان ريزو فير ان اوتر بي سي دون ان اوتر ريزو. هذه لازم الروتور هو اللي يديرها، ما نقدروش نديروها بلا روتور. والدوزيام نوسيون اللي ندخلوها هنايا هي لا نوسيون تاع الجيت واي. دونك شفنا باللي البي سي هنا كندخل كنشوف لادريس اي بي تاعو، لادريساج اي بي تاعو. هنا عندنا لو بي سي هذا بوان 0 بوان 1، لو ماسك نتاعو هذا هو، ويحتاج ان جيت واي. واش معناتها ان جيت واي؟ معناتها كي يبغي يدير اون كومونيكاسيون مع ان بي سي اللي ما راهش معاه في لو ريزو هذاك، كيفاش يدير؟ خاصو يبعث الجيت واي، يبعث الجيت واي هذه، وهي اللي تحوسلو على لو بي سي هذاك وين راه. جينيرالمون الجيت واي سي ان روتور، سي ان روتور. دونك نشوفوها هنايا. غادي نديرو سيميلاسيون، نروح نجيب ان روتور. جيب un routeur 2911 par exemple. Voilà. ندير الكابلاج تاعي، فوالا. دونك هذا هو لو روتور. لو روتور ماشي كيما سويتش، ماشي غير تبلاسيه وراهو سي بون راهو فونكسيونال. لو روتور لازم مينيموم لازم تمد دي زادريس اي بي لي زانترفاس اللي راك مكونيكتي ليهم، ولازم هذوك لي زانترفاس دير لهم نو شات داون. لازم دير لهم نو شات داون، لازم ما تخليهمش اون مود شات داون. دونك ندخلو الكونفيغوراسيون تاع الروتور تاعنا. كلاي نو، ندخل مود انيبل، كونفيغور تيرمينال. هنا خاصني ندير لا كونفيغوراسيون، نعاود نولي الروتور. خاصني ندير لا كونفيغوراسيون تاع هاد الانترفاس اللي منا وهاد الانترفاس اللي منا. هاد الانترفاس اللي منا نعطي لها كوم ادريس اي بي، غادي نكتب هنايا ندير اون نوت، غادي نعطي لها كوم ادريس اي بي 192.168.0. لادريس هادي اللي منا خاصها تكون الفي بارتي من هاد لو ريزو هذا.
دونك بوان زيرو بوان نيمبورت كال ادريس. انا عطيت لها 254. انا عطيت لها سي بار كونفونسيون. كاين بزاف اللي يدي ماشي الديرنيير ادريس. الديرنيير ادريس قلنا يوتيليزي بوغ البرودكاست، اللي لافون ديرنيير ادريس يديرها هي تاع الجاتوي. هذه سي اون كونفونسيون ماهيش ريكومونداسيون تاع سيسكو ولا سي اون كونفونسيون. دونك هنا ندير 192.168.1 باسكو هذا لو ريزو اللي منا سي بوان 1.0 بوان 254. داكوغ فوالا. دونك هنايا خاصني نكونفيغيري هادي وهنا خاصني نكونفيغيري هادي. بون نشوفو لي بور هنايا هادو واش هما. هذا اون برانسيب راهو نعاود ندير البرونشمون غير بور. هذا راه في 0.0 وهذا راهو في 0.1 راهو في جيجا ايثرنت 0.1. داكوغ نعاود نولي الكونفيغوراسيون تاع الروتور تاعي. ندخل الكونفيغوراسيون تاع الانترفاس 0/1 قلنا هذه 0/1. نمد لادريس اي بي 192.168.0.254. نمد لو ماسك 255.255.255.0 وندير نو شت داون اند لا. نعاود ندخل الانترفاس الزوجة اللي منا انترفاس جيجا ايثرنت 0/0 اي بي ادريس 192.168.1.254. لو ماسك تاعي سي 255.255.255.0 اي نو شت داون فوالا. ها طلع هنايا الروتور تاعي سي بون. هذه هي لا كونفيغوراسيون نحتاج نديروها في الروتور. نعاود نفيريفي هنايا نشوف لادريساج واش داير. هذه سي بوان 0.1 وانا نعطيلو الجاتوي هي 254. لا ميم شوز هنايا. شوف هنايا هذه لادريس تاعو سي بوان 1.2 اي الجاتوي هي بوان 1.254. دونك هذا راهو يعرف الجاتوي تاعو وهذا هنايا يعرف الجاتوي نتاعو. نعاود نجرب ندير ان بينغ دركا. ندير ان بينغ فوالا بينغ. دونك لو بينغ راني نديرو من البي سي بوان 1 من هذا لو بي سي بوان 1 فيغ لو بي سي هذا بوان 1.2. شوف بون بينغ الاول ما فاتش. جينيرالمون الاول ولا الزوج ما يفوتش فوالا. ومن بعد هاو يبدا يفوت البينغ. دونك نعاود لونسي البينغ تاعي. راهو البينغ عندي ما بين البوان 1 بوان 2.